Après 4 fois 20 minutes, ال battle وفى. برشا stress احمد، كنت في ال Stanley room، صياح و stress. توا قاسين عليهم كاميرا، ما عادش يشوفوا حتى شيء، خاطر باش نبداو dégustation avec les chefs. Dégustation du plat numéro 1. Ahmed, on commence par le guest chef Taïb. Je m'attendais à quelque chose de mieux, sincèrement. Au niveau de la salade, فما شوية اجتهاد، mais ماهوش اللي تصورته في مخي. La sauce aussi. Et puis, on peut faire mieux. Chef Slim. Il y a un manque d'assaisonnement في ال salade. ال découpe نتاع ال radis كانت amateur برشا، معناها واحده جويده، واحده خشينه. Il y a un manque d'assaisonnement في ال farce زاده نتاع اللحم. La sauce هكاكا وبرا زاده. Donc في شويه مشاكل. باهي. Dégustation plat numéro 2. Chef Mohamed Emin. Trop basique la présentation. Bon, le riz كعبة كعبة، اللحم، il y a le goût des olives اللي طغى برشا sur la farce، donc طلع ياسر flagrant ولا. و pour la salade, je suis pas habitué à haricot مع سمير مع فجل انا، bon. Chef Taïb Bouhadra. Voilà, je trouve que la salade fait un petit peu de recherche. Pas mal comme idée, juste qu'il fallait remonter le goût un petit peu. Là, ça manque toujours d'assaisonnement. Par rapport à اللحمة محمرة، التوا ما لقيتهاش. Dégustation plat numéro 3. Chef Taïb. J'aime bien la présentation. Il a essayé d'introduire les agrumes, trop d'ingrédients différents. نلقاو les olives, tomates, bruschetta, عامل agrumes. Il faut aimer, il faut apprécier. C'est un peu fade au niveau goût، على خاطر apparemment كلها متعاركه مع اللحم. كيف كيف بالنسبه لل le plat principal, il a oublié la sauce. Elle est absente. Maintenant, je ne vois pas de sauce. Donc déçu. Bon. Pour le moment. Oui. Chef Melek Abbas. L'entrée، شوف les agrumes اللي حطهم زايدين، خاطر le radis, il est amer, il est un peu amer. Il faut l'équilibrer avec quelque chose un peu sucré. Rajouter quelque chose d'acide, ça va détruire tout le truc. La bruschetta اللي عملوها, c'est bien, hein, mais carrément حطوها على جنب parce qu'elle est trop imbibée وزايد هكاك. Voilà, le plat normal, correct au cas où. C'est un peu bon. Présentation على قد au cas où. Très bien. نتعداو dégustation تاع اخر plat, plat numéro 4. Chef Taïb. La salade radis classique, réussite. Présentation حلوة. Assaisonnement مريقل. J'ai apprécié اللحمة المجمرة بال poivron في الوسط. La sauce y est تحت اللحمة. Sauf que le riz manque de goût. Il n'y a pas de tomate pelée في الوسط. شيف وفيق. Au niveau de la salade, sécurité, classique, حاجة باهية, il y a du goût citronné, il y a du croquant, présentation مزيانة شبابة. شوية taillage بتاع المعدنوس, il pouvait faire plus fin que ça. بالنسبة للحم يا التحميرة اللي حشنا بها كل شيء, un moelleux, le goût بتاع ال poivron باهي, il manque un petit peu d'assaisonnement كما قال قبليك نظن الملح منسي. Le même cas في الروز لقينا il y a pas beaucoup de goût في الواحد. Mais c'est très bien réussi. يظهر لي توا لازمنا نخليو احمد les jurys يخموا شويه ويحكيو ونشوفوا شكون l'équipe nominée. Délibération. La décision des jurys a été prise. مرة أخرى les jurys التجؤوا لل vote، ما كانتش résultat واضحة. خذا وقتهم بالقدا بالقدا باش يقرروا شكون l'équipe nominée. ما نطولش عليكم، نستقبلوا les candidats، أربعة ممثلين فرق متاعهم. مريم، سفيان، امال ورفقي. Ça va chef طيب؟ Sincèrement, بيناتكم الأربعة ما فماش maîtrise معناتها للكوجينة التونسية. كانت تنجم تكون خير. الكوجينة التونسية ال base نتاعها فاح. ال base نتاعها فاح. ماهيش من نوع الكوجينات اللي تعمل على ال goût نتاع l'ingrédient هكا هو. لا. الكوجينة التونسية راهو احنا on manipule, les chefs ils manipulent, ال cuisinier il doit manipuler les ingrédients بتاعو، يتحكم فيهم ويطلع ال goût كيما يحب هو، كيما يشتري هو. اليوم par rapport à l'assaisonnement, c'était un peu plat. Il n'y avait pas de معناتها goût remonté pratiquement في les plats الكل. Salade de radis, الناس الكل مشات لل salade de radis خاطر ال radis un ingrédient معناتها imposé. فما شكون اجتهد في ال présentation، يعطيه الصحة. وفما شكون اجتهد في ال goût، يعطيه زاد الصحة. اما ال fond معناتها اللي حشنا به نتاع le goût التونسي ما كانش très présent. Donc انا نقول لكم حاجه، اذا كان تركزوا شويه مع كوجينتنا، مع كوجينة الدار، مع les plats اللي نطيبوهم، وتاخذوا une inspiration منها. Là, quand on maîtrise نتاعنا, on peut passer à l'autre. اليوم راه شويه فراغ في النقطه هذه. واضح، فما زاد عملت remarque على الملح. Oui. نعرفوا الناس الكل اللي الملح c'est un remonteur de goût. انتم apparemment خايفين منه. ما قلت لكمش باش تمشيو تزيدوا في الملح، يبدا الملح واقف هنا، لا، mais تعطيو la juste dose. الملح راهو في ال départ. Merci beaucoup سي طيب وهدرة، ميرسي. وصلنا للحظة الحاسمة. صوفيا، نبداو بأحسن plat ولا l'équipe nominée؟ احسن plat. أحسن plat سفيان، أحسن plat هو ال plat نتاع أمال. Ils ont bien réagi. المرة هذه سمعوا الكلام. C'était Simple et stupide والله, j'ai rien demandé كبير معناها. لا تعدي au moins لاباس. باهي يا امان, merci beaucoup. تنجم تسلم على les chefs jury, سلم على les chefs jury يا امان, سلم على les chefs jury وعلى ال coach نتاعك. دخلت بعضها حتى سلم تدخلوا بعضها. يعطيكم الصحة في سليم روم, l'équipe. ربي معكم الكل. أحسن plat. نبداو ثاني احسن plat ولا l'équipe nominée يا مريم؟ ثاني احسن plat. شنو؟ ثاني احسن plat. Eh ben voilà, ثاني احسن plat انتوما. L'équipe نتاعي équipe نتاع ربح، نحبوا الربح، يعني ظاهرين وقاعدين يوريو فيها، وهذاك هو هذوكم هما les profils اللي نحبهم. أوه لا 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 لا، يا رفقة وخي، انت وكريم زوز من الناس، وكان يخرج واحد باش يقعد واحد برك يفارع من بعد. سفيان، خدمتكم مزيانة برشا. كيف رفقي راهو حتى انتم خدمتكم مزيانة، اما الغالب ياسر قراب لبعضكم، de telle façon ال vote هو اللي حكم يا رفقي. L'équipe nominée رفقي هي l'équipe نتاع سفيان. انا فرحت لكريم ورفقي، moi على الاقل décompressent, ils ont fait beaucoup de fautes، معناها ماهوش معناها زاد perturbés و tension واكثر من اللازم وكل شيء, mais bon, au moins على الاقل تو ils sont soulagés باش ينجموا يخدموا, ils reprennent وكل شيء. وخروج انور زاد كيف كيف, il a touché l'équipe, c'est un élément qui هو speedy ويجري وكل شيء. OK, quelques détails وكل شيء, mais c'est une équipe équilibrée, voilà. شحال l'équipe اللي كانت صدمة déjà. ما قلت له غزرت الرفق، قلت له شنو قال، j'étais choqué معناها. L'équipe nominée يا سفيان هي l'équipe نتاعك انت. خليش قال، شبيك سفيان؟ شبيك سفيان؟ شبيك مصدوم؟ شيف مالك coach، علاش l'équipe تاع الشيف سفيان nominée؟ خاطر اللي عملوه اليوم حاجه ياسر خايبه. Je dis ياسر خايب، c'est راهو معناتها تقلق الكلمه, mais ça si واحد ياخوها de côté positif يقدم بها معناها. خاطر كهو ياسر خايب، ماكله مش بنينه، معناها ما تنجمش تسربيها في restaurant وتخرج ال client. معناها السلاطه اللي خرجوها اليوم ولا اللحمه المجمره اللي خرجوها اليوم ما تنجمش. L'objectif نتاع الشيف ولا نتاع cuisinier باش يخرج ماكله يبيعها لل client معناها، donc مانيش قاعدين نلعبوا. تنجم تخرج، merci beaucoup. Merci chef, merci. حلقة اليوم وفات، الحلقة القادمة آخر battle في ال deuxième tour من Battle Chef، خاطر من بعد باش نمشيو لل troisième tour. شكون في الحلقة القادمة اللي باش يغادر Battle Chef يا حنان، وشكون اللي باش يكمل معنا في ال troisième tour؟ هذا نكتشفوه مع بعضنا الحلقة القادمة. تصبح على خير. أعز حاجة عندك كل يوم. ما يكفيش ان عرفنا نخدموا الارض باش تعطينا من كنوزها، ما يكفيش ان كبرنا، لازم نقعدوا ديما محافظين على الاصول. ليبيدور هي الاصل. بذرة صدق زرعناها، كبرناها، ولا نهار عليها بخلنا. جيل ورا جيل مسؤولية ورثناها. بعد 50 سنة بذرة صدق زرعناها، محبة لقيناها. سيكام، محبة وغرام. ذهبية فاوحة وكل عطر بخيرها سابقة، في كل وقت ما تلقاها كان هي، خاطر هي الحرة والحلوة والذهبية. زيت الزيتون الشعال بالطبيعة التونسية. أنا خديجة، جيت اليوم باش نعيش l'expérience Top Délice من المعمل. النظافة والعفافة، كل شيء contrôlé بالملي. ماكينات جدد، ظاهر آخر ما صدر في التكنولوجيا، تقولش علينا في l'Europe، أما احنا في تونس، بالضبط في سيدي بوزيد. بالحق حاجة تشرف، Délice والله c'est top. محلاها الحياة مع Président. القيصر، بنا تعيش معانا. Stanley Design Feeling. Mila Stoneware, décoration et art de table. OMS, طيب كيما un grand chef. كيفاش باش تغسل الماعون هذا الكل؟ بهذا جبت لك مخير بريل سانكونا اللي يقضي على أصعب الدهون. قطرة واحدة من بريل سانكونا تقضي على أصعب الدهون والبقايا اللاصقة. واو، يلمعوا! وهذا من المسحة الأولى. بريل رقم 1 في تونس. بتام، أعز ما تختار.